اي هسه بسم الله، اللهم صل على محمد، بسم الله الرحمن الرحيم. درنا الروبه اللي هي لبن، كاسه واحدة بس. للعلم ترى انا شاطرة بالكليچه كلش، حتى الجوارين يجون هنا، اني بس اعجن لهم اياها واسوي لهم الخلطة مالتها، تطلع هشه هشه طريه. لو شقد ما تضموها بالثلاجه ترجعون تحموها عبالك هستوى. ها ايه ام بيت، لا تسوي بالكم. ايه عجين واغسل مواعين واسوي، ما حتى بشوفوا بعد اظافر. ام البطاطا. ايه بس طبخ ما اعرف للامانه، بس كليچه شلون تعلمتها ما اعرف. ايه فهسه شو نخلي يوم؟ حليب. هسه حقي. حليب. طاسه مليانة. طاسه. هاي. مليانه، يا هي هاي. هاي اي. اي طاسه هسه حليب نيام. ايه يوم عليك الله، عليك الله، بدعت امك، احكي ضميرك. مو شو كل بدي؟ سنة انا اعجن لك اياها. ان شاء الله بتضلي فوق راسنا، وكل سنة ان شاء الله إيه. بتزيني بيتنا باولادك. ايه بولادي اجيبهم هنا يكسرون البيت لامي. لا ما في فوت يا حبيبتي، ولا.